وجت ايام يا حلويات مصنع عندي بالبيت. اليوم راح نسوي لكم حلاوة الموطع اللي هي الايس كريم البرد. خليكم بالمقطع ولا تنسون الاشتراك وسبسكرايب ولايك للمقطع وشيروه لكل اصدقائكم. السلام عليكم يا ربع ورحمة الله وبركاته من قناة لولي ومنو؟ محمد. ايش ثلاثة انت؟ المهم يا ربع احنا قناتنا عبارة عن تصوير يوميات فلوجات. اللي ما يعرفني انا اخوكم محمد السراي، مقيم بالكويت انا والمدام. طبعا المدام مو مقيمة، هي كويتية، انا مقيم. انا من بغداد وصار لي تقريبا يعني سنة و6 شهور بالكويت. طبعا انا كل ما واحد يسألني يقول لي ايش قد صار لك اقول له سنة و6 شهور، ايش قد صار له ما ادري. المهم هي بهالحدود. فراح اسوي لكم بهذا المقطع حلاوة اللي هي شنو؟ حلاوة الايس كريم. اي اعطيهم الوصفة، اعطيهم. مو حلاوة، حلو الايس كريم. احنا نقول حلاوة، احنا نقول حلو. بعد انا احكي يعني المفروض. المهم حلو الايس كريم. المهم يا ربع راح نسوي الحلاوة بهذا يسموه سندويش، ما شو يسموه والله ما ادري. سندويشة. المكونات عبارة عن قيمر وكير وجالكسي وحليب والدنيا محتاجة. بطلة مو تبطل. تاخذين الفتحة؟ عرفتوه كلكم هذا اكيد شايفين. طبعا هذا بالعراق عندنا موجود بس طلع هو اساسا كويتي، منتج كويتي. KDD يسموه KDD. هو برد KDD. هذا اللي كأنه خبزه والله. يصير نخليه بخبزه ولا يمكن يطلع طيب. خلوها بخبزه عراقيه وتاكلوها وتلغون موضوع الحلاوه. كيري طبعا لازم، اوريو مثل ما تشوفون. صور لهم الحين المكونات. هسه نصور المكونات، لازم نصفطيهم ونصورهم على انهم مصفطين. اوكي يا ربع هاي المكونات: سندويش، اوريو، كيري، هذاك شنو الاخضر؟ كريم كراميل دريم ويب اللي هو دريم ويب، وهذاك شنو الكبير؟ هذا دريم ويب كريم هذا كريم كراميل، حليب، قيمر، 2 جالكسي. طبعا هنا راح يصيرون. طبعا يا ربع راح نخلي المكونات قدامكم بالخلاط. اول شيء كم قطعه؟ 4 قطعه جبن كيري. 4 قطع مو قطعه. انت بطيئه صح؟ خلينا واحده، هاي الثانيه. شوفوا هاي الرابعه. طبعا لازم واحده من عندهم تنشق بطريقه غير صحيحه وتظل شويه شويه تفتح بيها. راح نحط كريم كراميل الحين. كامل خليه. ايوه واحد. يا رابع كريم كراميل لازم ضروري بكل خبطه. بس يقول لك دي ريحه كلش طيبه. ايه نسوي بس. طيبه والله. هذا كريم كرومي. هذا كريم، هو اسمه سموه كريم. حطينا كريم. هذا كنا تايت مال غسالة. افتحها ما اقدر افتحها. حط ظرف واحد. ايش معنى هذا حطيناه كله وهذا نحط بس واحد؟ لان هذا وايد كريم. بس احنا على هاي حسبتك راح نسمن ما راح نضعف. خلينا ننزل لكم الكاميرا شويه على المكونات. هذا شو اسمه هذا؟ كريم كراميل؟ دريم ويب. هذا اسمه دريم ويب يا ربع. راح نحط بعد هذا اللي دريم ويب. جيمر KDD كويتي، منتج كويتي. يعني شنو قصدك؟ منتج كويتي وهذا؟ يعني احنا نشجع المنتج الوطني. ترى اجيب قيمر هسه نلبس خوجي والله. بس ما يصير يغرب. كم واحد قيمر اخلي؟ واحد. عاد ليش جايبين 2؟ لا هاي حق الطبقة الثانية. بس لا يعني حطها عندك فرغة كله.
يابا مو مفرغه يا عيني، هسه تقول لي طلعت روحه. والله النفي صدقني. والله ما ابي. شلون شي؟ يلا. هسه شنو؟ شوية حليب. يعني شويه ايش قد؟ شوية ربع. نسوي ربع. اسفين. طبعا طريقه فتح الحليب هي الطريقه العصريه. شلون؟ تسوي هيك. شربته. ايش اسوي لا يطيح علينا؟ بس وايد. انت مني يصير وايد تقولي لي؟ ايه خذ من البدايه قولي لي. بعد شنو؟ بس غطي. ونشغل؟ لا انت تعاند. غلط انت يعني قاعد تغطيها محمد. لا راح تكسر. لازم هذا مني على لا مو كذي. هسه زين. شعر ايش بيه خربتوني شو اسوي؟ هسه شنو اشغل؟ ايه خليه 50 دقيقة. ايش فيك؟ شلبت. ليش عايز مرة ثانية؟ مو عندك شيء يدوي وتفصلها. والان جهزت الخطه يا ابطال. لا بس حطينا القفشة دقيقة بس. ترى في طحين من جو. صح. زين. هسه ايش راح نسوي؟ الحين راح نبطلهم نحطهم شو اسمه راح كم وحده نفتح؟ على حسب هذا. حسب الحجم. اوكي. واحده. راح نصفهم بالبايركس. نصفطهم بالبايركس. يعني انت قول بالكويتي وانا اقول بالعراقي حتى الناس تفهم. لان مو كلهم كويتيين ولا كلهم عراقيين. اتصور اشيل 4 إلى 5. بس لازم نسويهم إنه يعني ماكو مكان كلش. يعني قصدك اصفطهم بالسرعه؟ شنو سوي؟ بالسرعه هيك. واحده بصف الاخر. اللي فوق قبط لازم نحط بالطول هسه. ايه بس شلون؟ ترى بخلي لك مكان تقدرين تفتحين من عنده. ايه والله. اسفين. هاي الخامسه حشت كامل هسه. اشوف بس مبين عندي. لا لازم بعد شلون؟ ماكو هي هيك. هذا شلون لازم نكسرها بحيث ان احنا وحده نكسرها ونوزعها. إيه. شوف هم حاطين منها مكان. بس انت شويه مستعجله. بس شلون راح نكسرها؟ احنا نكسر وهي الاصل. خليها بالطول عادي.
بعدين يعني بعد وحده لا كافي خلاص. كافي. هاي طبعا هذا اي شكل مثل ما قلنا، هذا صار شكلهم. بعد شنو نخلي؟ بعد لازم ناكل وحده. لا ما يصير، لا لازم ناكل. مو وقتها والله. لازم ناكل. الحين قولي لي شنو اصفطه هنا؟ لحظة دقيقة لازم ناكل وحده. لا ما اريد تونا ماكل بالعافيه. يلا والله طيبه هاي الكيدي دي، بس احس بيها شويه موز لو فانيلا. هذا والله فانيليا وين موز؟ فانيليا. قولي فانيلا وفضيه. نخلي الاوريو. وطبعا مثل ما تشوفون الخلطه صارت جاهزه. شوف شلون بالتساوي هيك الامور طيبه. احس ما تكفي. لا تكفي. هذا كله كامل شوف. لازم اخليه كله؟ ايه. طيب طبعا طاح شوي عزوليه، نسوي نفسنا ما ندري. والله انا دائما اعترف لك بسرعه بالمصيبه اللي اسويها. ليش؟ ما سويت جريمه لو ما اعترفت لك فيها. محمد خلونا ندخل انا حتى خبصت. لا ليش خبصت؟ ايش فيك؟ وش هذا؟ شنو؟ وسخت الماعون. عادي هذا شك. نجي نسوي حلويات. احنا ساكتين اثنيناتنا ليش؟ يلا يعني مندمجة. كافي بعد باقي كلها حطها. مشكلة مزعجة ما تطلع. هندسة الكيك. لا تقولي لي ان احنا راح نعيد هاي الخطوات من جديد. لا بس هذا طبقة واحدة يعني؟ والله الحلوين. لا شنو فايدة الجلاكسي والاوريو؟ هذا اخر الحين قطعه. بعد في من الخلطة ولا بس هاي؟ ما في، صعب ما تطلع. اعطيني. طبعا مثل ما تشوفون سوينا الخلطة صح؟ وحطينا الموضع اللي هو البرد. هسه بقى نسوي هذني الاوريو والجالكسي. نفتحن. شلون ايش صبغة؟ لا راح نكسرها. شوفوا راح نكسرها. راح تتكسر يا ربع. احنا راح نكسر بعدين نشوفكم النتيجة النهائية. انصاص؟ ايه يعني كذي قطتهم يعني. شنو يعني؟ ذبهن. يعني وخر دور ديكور. مو دور ديكور وما صار يعني مو حلو بعدين. هيك زين صح؟ يعني يختصر محمد الوقت ولازم يكونون كبار معاقين. والله طبعا انت تحبين يعني العنايه بالاحجام هاي مالت يعني السلطه اللي شنو. اي لازم يعني شلون يطلع حلو. يعني تحبين الديكور اكثر من المضمون؟ الاثنين احبهم، احب الطعم واحب الديكور، ما احب يعني اكل شيء مو مرتب.
منو مثلي بنات؟ اتوقع كل البنات نفسي. عندي خالتي اول ما تزوجت مشكله ويا رجلها. ليش؟ مثلا قلها سوي لي زلاطه، تجيب معون بيخس وطماطيه وخيار يعني شنو؟ كاملات. اي شيء صح؟ قالها هاي شنو؟ قالت له هنا ذن انت ما راح تاكل اذا صغار ولا كبار. والله زين تسوي. على شنو؟ قالت له انا صغيره. والله خوش خطة، من باكر انا اسوي لك. والله يا ربع جابت له الماعون زلاطه يبي راس خس وبي خيار وطماطيه وسكينه، قالت له انت قص وكل. اذا كبار واذا صغار انهم رايحين واكلين يعني. قنعتني. اي والله. اسفين. الحين شوفوا كيف تحياتنا لهم محمد طبعا. الله يحفظها. انزين. طبعا محمد خبص بالمكان. وريهم هذا. لحظة دقيقة خلنا نمسح هاي. انت هاي الحلقات منين طلعيهن يعني؟ يعني اول مرة اسمع حلو بموطة واوريو وما شنو. بس والله راح تجربه راح تشوف انه هو عجيب. هذا شكله يا ابطال. طبعا جوه مثل ما شفتوا خلينا الايس كريم وفوقه الخلطة وفوقه الاوريو. هسه شنو جالكسي؟ الحين شنو راح نسوي؟ شفتوا هذا؟ راح نسوي له مثل حمام مائي. راح نذوب هذا الجالكسي ونحط معاه هذا. هم خلاط؟ لا مو خلط، هذا على على النار. ايه. المشكلة عشان راح يذوبه؟ بالطاوة. لا والله بالطاوة يذوب بسرعة. يمكن حطه بالميكرويف ويذوب تتوقع؟ انت شو اللحم بالطاوة يصير سائل. مو شنو بالطاوة؟ وخلي وياه شوية زبد. لا شنو جاي القلب يلا. المهم يا ابطال. خلينا نسوي تجربة نذوب الجالكسي مع الجيمر ونجيلكم. راح ندوب هذا يلا. يا ربع ذوبنا الكاكاو اللي هو الجالكسي. نزل شوي الكاميرا ما مبين. شوفوا ذوبته. ذوبنا. يجيبوا الماعون. راح نخلي عليه الجيمر. اعطيني خل افتح لك اياه. كامل. نزلتي عافية. عشتك. بعد كله والله صراحة شكلها راح تصير طيبة. تهبل خيال. تهبل يعني تخبل عندنا. احنا مجربينها قبل هالمرة بيتنا يعني. وليش طلعت روح الجيمر هذا؟ خلاص كافي. بس صار نسكافيه. يلا طيني خليني اياه. بسم الله اللهم صل على النبي. اي لا الامور طيبه يا ربع. ترى مش كلها مبينه تخبل والله. انصحكم تسووها. اي والله. اسفين. شلون صارت؟ راح نغطيها بالكاكاو كامل. فتشي على العالم. ترى والله انا ينفع اسوي حلويات. سوي يا الكاردج. وزعيها توزيع صحيح. او ما يحتاج. راح تنحط بالفرن صح؟ لازم نحط. هذا ايس كريم ينحط بالثلاجة. لازم فريزر. نبي ايس كريم. لا هو بالثلاجة تبرد. بس يلا اللمسة الأخيرة. نحط كاكاو شوية. مو وايد بس كذي يعني شكل. بس لا بعد صار هواي. أمورنا طيبة. حلو طبعا الفريزر. راح نحط الحلو بالفريزر 20 دقيقة بعدين نوريكم النتيجة.
طبعا انتهينا يا ربع. هذا كان بالثلاجة وطلعناه. سوي لي شوية. هذا الشكل الحلو النهائي. ايوه. مشكلة انه هو لازم ينشال من تحت. ويلي. شوفوا شكله محشو. لازم نذوق ونجرب قدامكم حتى نعطيكم النتيجة. يعني حسيتم منتظرين الطعم. الله اكبر. والله يا جماعة الطعم اللي يموت، انصحكم تجربوه. بس مو اللي عنده شوارب لازم يعاني مثل معاناتي. على العموم يا ربع انتهى فلوقنا لهذا اليوم. كل اللي عليكم تسووه تشتركون بالقناة، شاركوا القناة لاصدقائكم، حطوا لنا لايك على المقطع. نلتقي بفلوق جديد.